كار كاربونيرو الاخوان، شي حاجة اللهم بارك في المستوى. اللوين تبارك الله مزيون، هانتوما كما كتشوفوا ما شاء الله، اللهم بارك وزيد. هانتوما شوف على اللوين، عشاق الالوان يبانو هنا. هانتوما كاربونيرو تبارك الله في المستوى، اللهم بارك. كوبله ديال الكارتيطان، هانتوما الاخوان شي حاجة تبارك الله المليح المليح. هانتوما شو على الوانات تبارك الله، الذكر هذاك الزراق كيخرج الوانات الطوب، والانثى كما كتشوفوا اللوين فيها واعر. هانتوما الاخوان كنولعوكم معنا كما العادة، حميمات تبارك الله في المستوى. واللي بغى شي حاجة مرحبا، انا نخلي لكم نمره التليفون في صندوق الوصف ولا في اول تعليق. اللي بغى شي حاجة يدخل عندنا الواتساب ويكون خير ان شاء الله. مرحبا بالجميع وتحياتي للمولع في مكانه. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا معنا كوبله ديال السفيانوس، شي حاجة تبارك الله في المستوى، اللهم بارك. هانتوما كما كتشوفوا اليوم حطت البيضة الاولية، هذا الذكر باقي كيوكل الفروخه ديالو الاولانيين. هانتوما شي حاجة تبارك الله في المستوى، اللهم بارك وزيد في ذلك.